Hello حبايبي، يلا نعمل سلطة لبن بالخيار أو زبادي بالخيار زي ما بيقولوا إخواننا في مصر. في طبخاتي على مزاجي بنجيب خيار مغسل ونضيف وشوية نعناع أخضر، ليموني وسنين توم. هاي مكوناتنا. بنبرش الخيار، بنجهز كل المكونات طبعا أكيد، ولبن رايب. بعد ما برشنا الخيار وزبطناه بنجيب زبدية كبيرة، بنحط الخيار المبشور فيها والتوم بنبشره ناعم وبنحطه فوقهم. النعناع بنفرمه كتير كتير صغير وبنحطه فوق المكون. الليمونة عصرناها وحطيناها فوق المكونات. بنجيب اللبن الرايب بحدود 500 جرام وبنحطه فوق المكونات كمان. بنحط رشة ملح صغيرة أو شوية زيت وبنخلط المكونات، بنحركهم بنقلبهم بنحركهم مع بعض لحتى يصيروا بهذا الشكل. بنزينهم بكم حباية، قصدي بكم ورقة نعناع على الوش. وهذا الشكل النهائي. يامي يامي، كتير طيبة ولذيذة. بتمنى انكم تجربوها، وصحتين.